السلام عليكم. انا بغيت نقول حاجة واحدة من وسط الاجواء الجميلة ومن بعد التاهل في المرتبة الاولى على المجموعة ديالنا ب7 ديال النقاط، بانه راه يلا بدينا شوية على اللعابه، شوية على الطاقم التقني. نحاولوا نكونوا ايجابيين، ماشي كلشي غيكون مقاد من المرة الاولى. انتم شفتوا الان تحسن المستوى اللي غادي والنسق التصاعدي ديال المنتخب الوطني. باقي بزاف ديال الحوايج زوينين يقدروا يوقعوا، وكنا خصنا نكونوا مورا المنتخب الوطني المغربي. كاين شي حسابات ضيقه، كاين شي هضره باغيين تقولوها اللي الشخصية من مورا la CAN. اذا كنا غنتحاسبوا مع المدرب مورا la CAN، غنتحاسبوا مع اللاعبين مورا la CAN. خليو عليكم العائلات ديال اللاعبين وديال المدرب. ما عندها حتى شي معنى دير استجواب مع بات المدرب، وما عندها حتى شي معنى انك دير مونتاج وتقول هادو هما اللي عاقوا بالركراكي، وما عندها حتى شي معنى انك تهاجموا فقط لانك ما مقتنعش بالاداء ديال المنتخب. ما مقتنعش ناقش، ما مقتنعش حاول انك تطرح افكار. كاين محللين محترمين جدا وقالوا افكار اللي كانت محترمه جدا، وكاين ناس واحد اخرين، واش فهمتيني، كيبيعوا المحتوى، كيعمروا la CAN طويلة وجيبها في فمو. راه ماشي هكا كتكون الخدمه. المهم هنيئا للمنتخب الوطني المغربي. وحاجه واحدة بغيت نقولها واحدة اخرى، راه le seul patron sur le banc de touche، وانا راه كنتفرج من الكان هنا. ها شوف la CAN كنتفرج فيها انا بحال ال tournoi ديال رمضان، بحال ملي كنت في الحومه كنتفرج في الدراري لاعبين. le seul patron qui est sur le banc هو وليد الركراكي. ديك النهار باش ماسينا كان واقف، هضر مع صلاح الدين قال ليه we stay in the match. حتى شي حاجة اخرى، حتى شي واحد ما كيهضر مع اللعابه من غير الركراكي. وبن حمود كيجي يدوي معاه، وبو حسمه عنده واحد الصوت يقول ايوب كيتسمع عندي في الدار. فعافاكم ما كاينلاش نشوشوا. حنا المغاربة كنفرحوا بواحد الطريقة اللي هي عنيفه، ولكن كنتقدوا شي مرات بطريقة اللي هي عنيفه، وديك الشيء راه كيأثر على اللعابه وكيوصلهم ديك الشيء وكيتقلقوا، راهما بشر. الله يرحم لكم الوالدين وتهلاو.